انا مسوي اظافيري انا وياكم خطوة بخطوه. Guys، اول شي سويته انه قصيت الاظافير اللي شوية طوال. نبلش نبرز الاظافر. انتبهوا على اظافيركم اذا انتم قاعدين تسوون. صار لازم نلصق ال base. Okay، المهم ركبنا الاظافر وهيك النتيجة طلعت مع الاظافر، فهسه راح نقصهن وشوية نبرد يعني، بعدين اراويكم النتيجة شلون تطلع. و guys، هسه بردنا الاظافر وسوينا ال form. و guys، هذا الفرق بين ما احنا من بردنا وهذا الفرق من بردنا. Guys، هسه بنينا الجل، وباعوا البناء شكد حلو ونظيف. وطبعا هاي شغل مامي، اما مامي mamacita mamacita. Guys، ترى الشغل يخبل، يعني انا اليوم ما اعرف شنو صاير. ولازم هسه تنتظرون النتيجة، وراح نصبغهم ونسوي design، واخر شي تشوفون يا رقم صار. Guys، راح اصدمكم طبعا بالنتيجة، راح تقولون هاي شنو هاي فدك، ما سمعت كلامنا، ليش هيك تقولين؟ Okay، هذا النهائي. طبعا انا وماما صدمناكم بال look الاخير، تعرفون ليش؟ اوقفوا، خلي بس اصوره بدون فلتر. و guys، باعوا جماله بدون فلتر. طبعا هاي طبيعي، هسه يبين طبيعي، عبالك فواكه طبيعية. اهم شي ال look خبل. وهسه طبعا راح اقول لكم ليش احنا اختارينا هيجي، يعني مو رقم 1 ولا 2 ولا شيء، لانه رقم 2 اكثر يعني انتو اختاريتوا، بس اني بعدين قلت يعني اريد اسوي فد شي مميز، شي حلو، فقررت يعني اقول ماما خلي نجرب فد شي يعني غير العالم، فسوينا هيجي، وهاي النتيجة طلعت مثل ما قاعدين تشوفون. انا كلش كلش منغرمة بيه، يجنن. فصار لازم نقول لكم bye.